لك ابي ميت ميت ميت. لك الله يكرمك يا جاري، ميت السلامة والله. الله عاشق بابك. وينك؟ ما عم شوفك، ما عم تبين. لك والله بتعرف كنا بهالدنيا بهالعيد عيدنا وطلعنا وجينا. ما اختلفنا، بس جملة هالزيارات صحيح. وين رحت؟ مين زرت بالعيد؟ مين شفت؟ ايش عملت؟ لك والله يا ابو الشباب ما ضل حدا الحمد لله ما رحنا شفناه، رحنا عن بيت خالتي ورحنا عن بيت عمتي. ايه وطلعنا والله على اللاذقية. والله طلعنا عن بيت خالي على اللاذقية. كويس. ايه والله رحنا عند مرت خالي كمان هون قاعدة، رحنا زرناها الحمد لله. وابوك يعني ما رحت زرته ابوك؟ يعني هي العيد لزيارة الاقارب. ابوي صار لك ساعة عم تعدل لي، رحت شفت عمتي وشفت خالي وشفت مرت خالي ولك طلعت على البحر، ولك ابوك اللي وصانا فيه الرسول عليه الصلاة والسلام ما رحت شفته؟ لك ايش بدي احكي معك؟ لك ابوك يا زلمة ابوك، لك الله سبحانه وتعالى قال بالقرآن ووصينا الانسان بوالديه. مو عمك وخالك وخالتك هدول واجب عليك زيارتهم، بس اول شيء بتزور ابوك، ولك ابوك اللي رباك وتعب عليك لسواك بهالعمر هاد. ابوك هذا ابوك، ما بتعرف شو يعني اب؟ ريح لي زيارات على البحر ولهون ولهون وتارك ابوك؟ اه ولك ابي ميت ميت ميت؟ ايه. وزيارتي له هي الدعوة له بالرحمة، له ولكل اب متوفي. عرفت ليش ما ذكرت لك ابي؟ عرفت ليش؟